هلو لي في واش راكم ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناه سارس دايلي. اليوم راح نديرو ان اونترمي موس سيترون انسير فريز. لي زانغريديون نسحقوهم شوكولا بلون، نسحقو لي كولي د فريز بيان سور، لا فريز راني رحيتها، نسحق دو سيترون وتاني لو زيست تاع ان سيترون. فوالا نسحق غير لو زيست، نسحق دو لا جيلاتين اون فوي، نسحق باكي بوتي بور ولا سبيكولوس كيما تحبوا، ونسحق لا كريم فريش ايباس و ليكيد. دونك نبداو بلا بروميير ايتاب اللي هي لانسير دو فريز. نحي ليا هاد العفايس كامل. فوالا نحكم الكولي د فريز. هنايا درت 400 غرام تاع لا فريز مرحيه، ونسحق دو لا جيلاتين. ندير في الماء بارد قيس 2 فوي دو جيلاتين. فوالا ونحطهم دو كوتي. دون اون كاسرول نحط لو كولي تاعي، فوالا، ونديرو فوق الفرنو يتغلى. نحركو مليح. كيما هنايا راني نسيت باش نقول لكم، زيدوا له واحد 4 مغارف تاع السكر وتخليوه حتى يغلي بيان مع السكر هذا كي يذوب. فوالا طفوا عليه النار وهو سخون هكذا، وهو سخون ديروا عليه لا جيلاتين تاعكم. بعد ما تعصروها بيان نحيو لها كامل هذاك ليكسي تاع الماء هكذا. فوالا وتحطوها في لا فريز هذيك وتخلطوا حتى تذوب لكم هذيك لا جيلاتين. اون فوا لا جيلاتين تذوب، روحوا جيبوا لو مول اللي راكم تخدموا به. كيما انا حنخدم بهذا. دونك راح ندير هنايا لو ليكيد تاعي نعمرهم كامل باش تجيني سهله، باش سي با لا بين نقعد نقطع فيهم ولا على حساب لو غاتو، باسكو حنخدم في هذا المول انايا. دونك نسي نعمرهم كامل هكذا ونحطها في الكونجيلاتور حتى تتكونجلالي وتولي لي اون جولي. Entre temps, نروح la deuxième étape. نسحق فيها un paquet de petit beurre, 150 غرام تاع زبدة، ونسحق un hachoir ولا ميكسور كيما تحبوا. نبدا بالزبدة نديرها تذوب، نحكم le petit beurre ونرحيه، نحطو في الهاشوار. نرحيه ما نرحيش بزاف، غير شويه. شوفوا نحطو دون ان سالادي ونكمل لو غاتو اللي بقالي. شوفوا شتو البسكويت تاعي كيفاش رحيته، ما يكون خشين ما يكون رقيق. نزيدوا له 2 مغارف صغار تاع السكر، نخلطهم، نزيد فوقهم لو بور فوندو يكون سخون معليش، ونخلطوهم بيان حتى يتخلط لي هذاك الغاتو مع الزبده هذيك باش يتشمخ لي كامل لو غاتو هكذا. ونحطوه في سنيوه، نسقمو باش يجي كامل نيفو هكذا، ونعبز عليه بيان باش ما يبقاش غير يتفتت ليا. فوا البسكويت تاعي
واجد نحطو في الكوشه حتى يحمر لي ويشد روحو ويولي يقرمش. هاو لو بسكوي تاعي بعد ما حطيته في الكوشه احمر لي في لي كوتي وهو سخون نروح نقطعو على حساب لو غاتو اللي راني حنديرو باش باسكو اون فوا يبرد يجيكم واعر ويبقى غير يتفتت. دونك دو بريفيرونس ديروه وهو سخون. نحطو د كوتي ونروح لا جولي تاعي اللي تكون جمدت لي نحيها ونحطها dans un plat. هيدا نعاود نرجعو في الكونجيلاتور ونغسل بيان سور هاد لو مول. فوالا دوكا نروح للعموس اللي راح نسحق فيها 300 غرام شوكولا ولي، 150 مليلتر تاع حليب، 2 فeuilles de gélatine ونسحق لا كريم فريش ليكيد و épaisse reste 300 غرام. l'épaisse تكون 35% de matière grasse ou liquide تكون entre 30-28% de matière grasse. Voilà. نبدا بالشوكولا ندوبها soit au micro-ondes soit au bain-marie. Voilà. فيما بارد ندير les 2 feuilles de gélatine. et ندوبهم ونخليهم دو كوتي. الشوكولا تاعي تاني راهي دابت شوفوا. نحط فيها لي 150 مليلتر تاع الحليب نديرهم على مره ونخلط بيان حتى تخلط لي هذيك الشوكولا كامل مع الحليب. فوالا شوفوا يتخلط لي. دوكا نحكم لا جيلاتين ونحي لها بيان سور تاني كامل ليكسي دو اللي فيها ما نعصرها بيان. والشوكولا وهي سخونه اذا بردت لكم زيدوا عاودوا سخنوها وهي سخونه حطوا فيها لا جيلاتين باش تذوب وحركوها بيان هكذا حتى تذوب هذيك لا جيلاتين في الشوكولا. دوكا نزيد لو زيستر تاع السيترون. فوالا نزيد نخلطها تتحرك بيان ونحطها دو كوتي باش تبرد لي شويه. دوكا نروح ندير 300 غرام تاع لا كريم فريش. entre la crème liquide ou épaisse ندير 300 غرام. voilà نزيد لا كريم épaisse حتى 300 غرام. معليش اذا ديباسيت لكم لي 300 غرام بواحد 5 غرام ولا سي با غاف اذا ديباسيت. هوب وي معليش 303. نطلعها بالباتور حتى تطلع لي شويه تولي لي خفيفه وتولي لي اون موس شويه. ما باش تخليوهاش ليكيد وما ترجعوهاش ثقيله. فوالا تجيكم entre les deux تجيكم خفيفه بارابور. والشوكولا تاعي راهي بردت بلوتو. فوالا نبقى دوكا نفرغ فيها غير بالعقل فوق هذيك لا كريم فريش. نفرغها اون 3 فوا هنايا. فوالا دخلوها غير بالعقل في هذيك لا كريم فريش ماشي حتى ما تخلوهاش تهبط لكم خاص تقعد هكذاك جوغ فيها الهواء. دوزيام فوالا تو دوسمون مي سورمون. فوالا نزيد لا تروازيام ونكمل الشوكولا تاعي نخلطها بيان مع لا كريم فريش. فوالا نجيب اون بوش ادوي نفرغ فيها لا كريم فريش
باش تجيني سهله في الخدمه. ونحطها نبدا نفرغ فيها في لو مول تاع السيليكون اللي درت فيه لا جولي من قبل. فرغ فيه ان بو دو كريم، نعمرهم كامل. جو تابوت ان بو باش تسقم لي ديك لا كريم فريش. نحط لو كولي د فريز لا جولي تاعنا. فوالا نحطها في الوسط. نسيو ما نعبزوهاش بزاف، نخلوها غير باش تحكم روحها هكذا. ونزيد نغطيهم بلا كريم هذيك، نعمرو بيان ميم الفيد هذاك نسيو نعمروه كامل. اون تابوت بيان سور باش تدخلنا كامل هذيك لاموس، ونحطوها في الكونجيلاتور حتى تحكم روحها. دوكا نروحو لا ديرنيير ايتاب اللي هي الكلاصاج، اللي راح نسحق فيه 100 غرام دو سكر، نسحق لو جو دان سيترون و تاني لو زيست تاع ان سيترون، نسحق 100 مليلتر دو. فوالا ونسحق 2 مغارف صغار تاع الجلوكوز. نبدا نحي لو زيست تاع السيترون، هذه الاولى اللي خدمت بها، راني حنكمل عليها. فوالا هكذا حطها كوتي. نحي لها لو جو تاعها، دونك سي با بين باش ما نخسروش الحبه الاخرى. واذا ما جاناش بزاف جو نقدروا نستعملوا لوطر سيترون. انا نستعمل هذه باسكو تجيني سهله في العصير، ما تعيي ما والو. فوالا لو جو دان سيترون هنايا راهو كفاني باسكو ما نسحقش بزاف. نحطو دون اون كاسرول لي 100 غرام دو سكر، نزيدو لو جو سيترون، 2 cuillères de كافي دو غلوكوز. الغلوكوز يتلاصق بزاف، كويار يكونوا معمرين مغارف تاع الغلوكوز. نعاون روحي بكاش حاجه. فوالا وحده اي دو. نزيد لي 100 مليلتر دو. ونسيت باش نقول لكم على لا جيلاتين تاني نسحقوها في الكلاصاج. نحطو لو ليكيد تاعنا فوق الفرنو، وهنا نحطو قيس 1 فوي دمي تاع لا جيلاتين في ماء بارد. فوالا هاد كوتي. نروحو لو سيرو اللي درناه فوق الفرنو، نخلطو بيان باش يذوب لنا هذاك الجلوكوز مع السكر، ونخليوه يغلي. كي نشوفوا لي بول هكا دارو نزيدو نخليوه حتى يخرجونا دي بول كبار. هنا نعرف باللي السيرو تاعي راه واجد. نطفي عليه النار ونجيب لا جيلاتين بيان سور، نحي لها كامل هذاك الماء الزايد. اوب طارلي. نحطو فيها، نخلطها بيان باش تدوبلي لا جيلاتين. نجيب لو زيست دو سيترون نفرغو فيها، نزيد نخلط باش يتخلط لي مع السيرو هذاك. فوالا
فوالا. والكلاصاج تاعنا يكون واجد نحطو دكوتي يبرد شويه. هنايا لاموس تاعي راهي حكمت روحها. فوالا شوفوا كيفاش نحطها دون اون غري. نديمولي فيها تجي سهله في الديمولاج باسكو حكمت بيان روحها. السيرو تاعنا راهو برد تاني. نسقمهم هنايا برك شويه. نجيب هذاك لو سيرو بعد ما برد لي. شوفوا راهو ثقيل. نفرغو فوق لاموس وسي نغطي كامل لي كوتي. فوالا نكمل الحبات اللي عندي. نخلي هذاك الكلاصاج يقطر شويه هكذا باش ويحكم روحو. على دون سباتول نرفد لاموس تاعي ونحطها فوق البسكوي اللي كنت قطعته وحطيته هكذا. نزيد نكمل مع لاموس اللي بقات لي ونولي ليكم. فوالا راني كملت. شوفوا لاموس كيفاش راهي بريانت. نزيد لها لو زيست دان سيترون. histoire de décorer un peu. تحبوا ديروه تحبوا لا. واذا عجبتكم لا روسيت ما تنساوش تابونيو وديروا جيم. واذا حبيتوا زيدوا بارطاجيو ماذا بيا. فوالا راني كملت لاموس. نقسم لكم تشوفوها كيش جات من الداخل. فوالا تجي مويلوز فيها الكوتي اسيد هذيك فيها ان بو داسيديتي وفيها لو كروكون. فوالا ونقول لكم شهية طيبة.